تكيسات المبايض علاج ولا جراحة؟ ناس كتير لحد دلوقتي بتتكلم عن تثقيب المبيض كعلاج للتكيسات. الحقيقة يا جماعة ان تثقيب المبيض لعلاج التكيسات ده اتلغى من سنين السنين، وبقى محدود لحالات قليلة جدا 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 لا تتعدى ال5% من حالات التكيسات. التكيسات زي ما قلت في الحلقة اللي فاتت ان احنا بنتكلم عن حالة مقاومة انسولين، والتكيسات دي عرض من اعراض مقاومة الانسولين، فاحنا محتاجين ناخد علاجات لتقليل مقاومة الانسولين زي النظام الرياضي، النظام الغذائي، المفروض نقلل السكريات، نقلل النشويات، نعمل رياضة باستمرار عشان نزود نسبة الحرق في الجسم. نظام التغذية ده يفضل ان احنا نتابع مع دكتور تغذية، ما ينفعش عشوائي مع نفسنا. الادوية الهرمونية اللي احيانا في بعض الادوية بتتاخد زي ادوية اللي هي بتحتوي على مادة المايونستول او السيروفاج، دي بتقلل شوية من مقاومة الانسولين. والحقيقة اللي لازم كل الناس تعرفها ان التكيسات مش بتتعالج في شهر ولا شهرين، احنا بنحتاج كورس علاج من 3 ل6 شهور. فاي حالة عندها عدم انتظام في الدورة الشهرية او اي حالة عندها تكيسات وبتعاني من تأخر حمل، لازم تبدأ في البروتوكول ده من بدري قبل ما توصل لمرحلة معينة ان هي لا، لازم ناخد منشط ولازم ندخل في عقل مجاري ولازم ندخل في حوارات تانية مش محتاجينها.